السلام عليكم. العفو عمي، دا اشرح لك التفاصيل وما ادري نسد الخط. هسه ان شاء الله الغسالة كاملة. هذا التشغيل ال power، تمام. هذا ال switch مال الدوران، شوف دا تلاحظ باوع فرة واحدة. تمام. هسه فرضا عندنا اكو شغلة مهمة جدا، يعني لازم تسويها كل شهر. هاي المادة دا تلاحظ، هاي مادة تنظيف الحوض، هاي تزيل الروائح، تزيل التكلسات، تبولش الستيل، تسوي energy للحوض. هاي ضرورية كلش، يعني الخاصة للغسالات الجانبية. واذا عندك غسالة مال الصحون ايضا تشتغل عليها. تلاحظ هذه بيها العلبة 5 قطع، كل شهر قطعة واحدة من هاي تفتح الكيس مالتها 50 غرام، تفرغها بالحوض. تمام. بعد ما تفرغها بالحوض تغلق الباب، تجي هنا تلاحظ هاي النجمة، ذني الثنين تضغطهن سوية. شوف لاحظ، حول TCL، TCL يعني تنظيف الحوض. تمام استاذ؟ هذا تنظيف الحوض كل شهر مرة. من تطي TCL بعد ما تضيف المادة اكيد وتغلق الباب وتحدد البرنامج TCL تنظيف الحوض، تطي start، تقوم تنظف ذاتي تلقائيا للحوض، على مود يبقى الحوض محافظ على كفاءته، لا تربه، لا اوساخ، لا تكلسات، لا ريحه مال عفونيه ما تبقى، يبولش الستيل. هذا معالج لكل شيء تقريبا.